يمكن حضرتك قلت انه عسل النحل من الحاجات المميزه جدا لعلاج الكحه، يعني كلمنا اكتر في فوائده بالنسبه للسعال. عسل النحل من في دراسات اتعملت ان هم ادوا عسل النحل بس لوحده كعلاج للاطفال فوق السنتين للكحه، هو لوحده جايب نتائج من غير اي حاجه تانية. عسل النحل مشابه في تاثيره لاشهر ماده لعلاج الكحه في العالم، اسمها ماده الديكستروميثورفين. ماده الديكستروميثورفين دي هي رقم واحد في علاج الكحه. تأثير عسل النحل في علاج الكحة مشابه لمادة الديكستروميثورفين تماما. بس لازم ننبه الناس لحاجة، ان عسل النحل ما بيتاخدش اقل من سنة نهائيا، لان اقل من سنة بيسبب التسمم المنباري للاطفال، يعني مسمم للاطفال اقل من سنة، لان بيبقى لسه جسمهم مش مستعد ان هو يهضم العسل ده، وبيبقى فيه بكتيريا في العسل ما بيقدرش جسمهم يقاومها، فبالتالي بيسبب تسمم. فممنوع عسل النحل اقل من سنه نهائيا. تمام. في ادويه كتير جدا بعسل النحل موجوده في الصيدليه، فصل شراب، بلسم شراب، سيم شراب، في انواع كتير جدا، وفي انوفيت شراب، في انواع كتير بعسل النحل، ادويه كحه مضاف ليها عسل النحل، وفي فيتامينات شراب وكبار فيها عسل النحل. بس لازم ننبه برضو ان ممكن انت لو عايز تاخد عسل النحل كده بشكل طبيعي، احنا في اول الحلقه اتكلمنا عن اليانسون واهميته في حاجه بتقلل نوبات الكحه، فلو عملنا برضو مشروب اليانسون بعسل النحل هيبقى مفيد جدا، او الجنزبيل بعسل النحل هيبقى مفيد جدا جدا في تقليل نوبات الكحه للكبار. تمام.